قعد. قعد صاير فينا قعد. يما ما كان والو. هذا كاع على جال مرتك لو صاير فينا هذا الشيء. واش صرا؟ فهموني واش صرا؟ ماشي رحت نشري الحليب بالماني، ما حبيتش نوضك. ايه، ومن بعد كملي، واش صرا؟ هذا ما كان. راكي تقعدي بيا، تسمى الحكاية صرات كيما راه في بالي. ماشي كيما فاهم رضا، كنا لتحتها ومن بعد واحد الكلاب حبوا يدوا لها ال sac، هذا ما كان. والله ال sac ماني نشوف حتى sac، واش من ال sac؟ يا وقلت لك هذه وجه الشر، ملي جاتنا ما ربحنا ما طلع علينا. بصح علاش راكي تهضري هكا؟ اسمعي بالعقل، راكي تهضري مع يما. واش بيكم؟ علاش راكم تهضروا هكا؟ ما كان. لا روح، هذه هي الهضرة. كلمي روحك، كلمي روحك، راني نقول لك خاطيها. ريح ريح انت، ريح. ما تزيدوش عليها. يا c'est normal يتبلاوها، خارجه كل يوم هكذا في خارجه وداخله في الحومه. صاي، ها؟ صاي، ما كانش خلي اللي روحك يلمها هنا. هذه. ما لا ليك ظهرك او ليك وليك.